تعالوا نشوف ردود الافعال سريعا دلوقتي مع زميلنا كريم يسري عقب انتهاء لقاء الزمالك والاسماعيلي. اتفضل يا كريم، اتفضل. مساء الخير عليك يا ابراهيم، مساء الخير على مشاهدين برنامج ساعة رياضة. النهارده بعد اقتراب نادي الزمالك من تحقيق بطولة الدوري العام مع وصول النقطة 83 ومع اقتراب نهاية هذا الدوري، بنشوف آراء الزملكاوية النهارده من الشارع المصري في الماتش النهارده، ماتش مع الاسماعيلي، وبالتأكيد ماتش الزمالك والاسماعيلي كان ماتش مهم جدا في مشوار نادي الزمالك، بيعتبر واحد من دربيات الدوري المصري. مساء الخير حضرتك يا فندم. في البداية طبعا يعني قول لي رأيك في ماتش الزمالك والاسماعيلي النهارده، حضرتك كنت شايفه ازاي وكان انطباعاتك ايه قبل الماتش؟ اولا الكلام والشوشره اللي كانت حاصله قبل الماتش وبيقولوا ان في الاسماعيلي هيفوت والمصري يفوت، ده كله كلام ما وردش في الكوره وما وردش في مصر وما وردش مش الزمالك ولا الاسماعيلي. الاسماعيلي طول عمرها فرقه محترمه وبتأدي كوره نظيفه ومعروفه بالنسبه لدرويش الكوره المصريه بيعملوا ايه بالنسبه للكوره المصريه. بالاضافه انه الزمالك من اول الموسم السنه دي بسم الله ما شاء الله فرقه تقيله وبتلعب صح وفي نظام في الملعب وبره الملعب وفي اداره يحسب لها الوضع اللي حاصل بالنسبه للموسم ده. صفقات كتيره الموسم ده فرقت مع نادي الزمالك. طبعا 18 واحد من احسن اللعيبه اللي موجوده في مصر. بالاضافه انه الزمالك النهارده لما بيأدي مباراه بالشكل اللي احنا شفناه النهارده ده مع الاسماعيلي يعني بيأكد للجميع انه انا الاقدر وانا الافضل. بالاضافه انه الاهلي عمل مباراه كبيره، مش معناه انه الاهلي لا، ده الاهلي بدا من بدايه انه فتحي مبروك يمسك الفرقه دي عمل مباراه واثنين وثلاثه على اعلى مستوى. الاخر مباراتين، اخر مباراه مع الافريقي المباراه اللي في كاس الكونفدراليه دي كانت مباراه جميله جدا. الاهلي عمل في كل شيء في الكوره. عبد الله السعيد رجع لعبد الله السعيد بتاع يعني من 10 سنين بتاع الاسماعيلي. طب لو اتكلمنا عن ماتش الزمالك النهارده، انت كنت حاسس ايه قبل الماتش؟ خاصه النهارده ماتش مهم جدا في مشوار نادي الزمالك، خاصه بعد الخساره الاخيره من مصر المقاصه. هل كنت شاكك في كفاءه نادي الزمالك النهارده وقدرته على عبور نادي الاسماعيلي ولا لا؟ اقول لحضرتك الزمالك من بعد الماتش اللي فات واللي حصل، مش هنقول بقى الغلط التحكيمي واللي حصل بالنسبه لابراهيم نور الدين الراجل اللي لما شاور على ضربه جزاء وغيره، الكلام ده كله ايه مباراه وخلصت. والزمالك كان في اداره صح ومدير كوره صح. انا بحترمه جدا الكابتن اسماعيل يوسف، بالاضافه طبعا للشر مرتضى منصور، ده راجل استاذنا وزميل فاضل لينا واحنا بنحترم كل شيء بالنسبه للوضع الاداره القائم في الزمالك حاليا. شايف انه يحسب للجهاز الفني ان هو هيئ اللعيبه بعد الخساره الاخيره؟ طبعا ليه؟ لانه بعد هزيمه من المقاصه والكل طبعا اللغط في الشارع المصري بدا يقول لك الزمالك خلاص كده هيقع والاهلي هيبدا وهيركب وهيحصل ممكن يتخلص ل3 نقط. طبعا هتوصل ل3 نقط وهيوصل نفس لا انا كنت مرتاح جدا ومطمئن وعارف ان الزمالك هيغلب وسكور عالي زي ما هو ده اللي حصل. بالاضافه انه معروف يوسف النهارده كان ماسك نص الملعب، اهنيه واهني فيريرا على ان انت عرفت ازاي تحط في نص الملعب الناس دي وتلعب بالطريقه دي. وايمن حفني هارد لك وهتجيب اجوال كتير وهتجيب وانت راجل لعيب من طراز خاص وليك مستقبل في الكوره، ربنا يوفقك يا ابني. بس اقول مشاهدينا يمكن خد واحد من الزملكاويه المتواجدين هنا على هذا المقهى لمتابعه ماتش الزمالك، لكن ناخد راي الشباب الزملكاوي في ماتش النهارده. قول لي رايك، انت شايف الماتش ازاي؟ شايف تشكيلك كانت عامله ازاي؟ كان شعورك ايه قبل الماتش وبعد الماتش؟ والله يعني الحمد لله، اهم حاجه بس ان احنا خدنا ال3 بونت علشان خاطر دول يعتبر ده كانت ماتش الحسم، ماتش الدوري. يا خدنا الدوري بالماتش ده يا اما احنا خلاص كده بالنسبه لنا في شويه معوقات. بس كلمني عن الفنيات اكتر، كلمني عن التشكيله، كلمني عن ابرز اللعيبه اللي لفتوا نظر. هو الفنيات يعني الى حد ما كويسه جدا، وابرز اللعيبه طبعا يعني كل لعيبه الزمالك رجاله النهارده، وهو ده كان الماتش الوحيد اللي محتاجين نبقى فيه رجاله اكتر. بس هو بالنسبه للفنيات انا رايي الشخصي يعني بصراحه ان يعني برضو في المدير الفني يعني هو برضو يعني في الاحسن، هو يعني شويه متواضع فنيا، اتعامل مع اللعيبه نفسيا. فرقه نادي الزمالك تقدر تلعب احسن كمان من الماتش اللي عملته قدام الاسماعيلي النهارده يعني بكتير جدا، لان هو يعني هو احلى حاجه في المدير الفني ده ان هو اتعامل مع اللعيبه نفسيا
وده اللي خلى اللعيبه تبقى رجاله. بس كفنيات بصراحه انا شايف ان في احسن من كده، لان يعني في برضو عناصر كتير قوي في الملعب بتبقى المفروض ان هي بتلعب في اماكن كويسه فبتدي فيها اكتر، فلما بيعيد مثلا ان هو يحطها في مكان دلوقتي في تاني يعني ممكن ما يظهرش قوي، لان انت تحت ضغط كل 3 ايام. الناس بيتكلموا عن نقطه ضعف نادي الزمالك وهي باك شمال مع وجود حماده طلبه، وهو مش باك شمال اصلا. انت شايف الموضوع ده ازاي؟ والله هو يعني الموضوع ده هو الى حد ما هو، بس يعني اهم حاجه ان احنا عندنا نص ملعب كويس، عشان كده مش حاسين بناحيه ضعف حماده طلبه كويس يعني قوي. بس هو المفروض بصراحه ان بدل حماده طلبه ضعيف كنا محتاجين على الاقل يعني نجهز حد مكانه، يجهز احمد سمير، علشان انت عندك افريقيا وعندك كل 3 ايام ماتش. طب حتى ما جهزتش احمد سمير في المكان ده لان انت عارف ان هو ضعيف، استفيد بيه ناحيه مثلا ايمن حفني، استفيد بيه الناحيه اللي هو بيقدر يدي فيها، اللي انت جايبه من نادي الداخليه اصلا وعارف ان هو فيها، وهو اصلا ظهر في منتخب الشباب وفي نادي الداخليه على اساس ان هو بيلعب اصلا شادو سترايكر يعني فالمفروض كان يعني يعمل حاجه. النهارده لو اتكلمنا عن مستويات اللعيبه، شايفين الشناوي، شايفين خط الدفاع، خط الوسط، تحت الفراوده، شايفين النهارده عوده باسم مرسي تاني. كلمني بالنسبه لك تقييم للاعبين النهارده. والله تقييم اللاعبين النهارده كلها 10 على 10، واكتر واحد باسم مرسي. وبعدين يعني اهم حاجه ان اللعيبه كان عندها دافع. كل اللي حصل ده كله يعني كان ارهاق. احنا عندنا افريقيا وعندنا الدوري كله وعندنا كلام بيحصل كتير قوي، يقول لك حكام، يقول لك مرتضى منصور، يقول لك مش عارف ايه. لا، الزمالك اقدر بالدوري لان احنا حرام الفرقه تجتهد وما تخسرش غير ماتشين بس في الدوري وفي الاخر ما يبقاش فيه. بالنسبه لاداره توقعاتك لماتش الاهلي والزمالك، اعتقد هل هيكون ماتش فيصل بشكل كبير ولا هل هيكون ماتش تحصيل حاصل؟ لا، احنا ممكن نستلم الدرع بس يوم الماتش ان شاء الله، هو دي احسن حاجه يعني. شكرا. مشاهدينا يمكن تابعتوا معانا اراء الجماهير الزملكاويه المتواجده اللي تابعت الماتش هنا، وكمان بالتاكيد شفنا ارائهم الايجابيه بالفرقه وكمان الايجابيه بالنسبه لمستوى فرقه نادي الزمالك النهارده، واللي اقترب بشكل كبير جدا من حسم الدوري المصري. نرجع تاني لابراهيم فايق مع ساعة رياض.